بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا المحترمين على اليوتيوب. بتمنى نحركم لايك وشير ونشترك في القناة عشان يوصلكم كل جديد، ونصلي على النبي عشان كلنا ناخد ثواب. فضلا وليس أمرا نشترك في القناة بعد إذن حضراتكم. جمعة مباركة على الجميع إن شاء الله. صلى على النبي يا جماعة عشان كلنا ناخد ثواب بإذن الله. إيقافات القيد تتوالى على نادي الزمالك. عبد الحميد المعالي والجفالي وبنتايك، ومش بس كده كمان، لا، في لعيبة تانية كمان بتهدد بفسخ تعاقدها، لأنهم يعني زي ما القانون بيقول أي لاعب يحق له إن هو يفسخ العقد من طرف واحد في حالة إن هو لم يتقاضى راتبه أو مستحقاته خلال 3 شهور متتالية. وطبعا كلنا عارفين إن لعيبة نادي الزمالك بقالهم حوالي 3 أو 4 شهور أو 5 شهور، مكانش أكتر يعني، ما خدوش مستحقاتهم ولا خدوا أي فلوس. فليهم الحق إن هم يفسخوا عقدهم من طرف واحد. وكانت الناس دي هددت يعني وارسلت انذارات للاداره، ولكن الاداره مش موجوده بالمره. انا نفسي افهم حاجه دلوقتي يا جماعه، هو الكابتن حسين لبيب يعني فين بالظبط؟ هل هو بيروح النادي؟ هل هو يعني بس ازاي مش على علم بالمشاكل دي؟ كل مصر كلها اللي ليه في الكوره واللي ملوش في الكوره عارف بالمشاكل اللي في نادي الزمالك. فانا مش فاهم هو يعني ايه وجوده، بيعمل ايه بالظبط؟ هل هو بيحل في المشاكل دي؟ بس ما اعتقدش لو بيحل في المشاكل دي كنا عرفنا او كنا شفنا اي حاجة. ولكن على ارض الواقع مفيش اي حاجة. مفيش غير بس كل يوم بنسمع عن مشكلة، بنسمع عن ايقاف قيد، بنسمع عن لاعب فسخ عقده. كمان مشكلة حسام عبد المجيد ومشكلة العقد بتاعه اللي كان فيه يعني لغط كتير. فأنا مش عارف بصراحة ايه المشاكل دي كلها، ولحد امتى هيفضل في المشاكل دي نادي الزمالك. اعتقد لو الموضوع يعني تم السكوت عنه هيوصل نادي الزمالك زي ما قلت في فيديوهات سابقة، هيبقى مصيره مصير النادي الاسماعيلي. ويعني احنا كجمهور كورة سواء اهلي او زمالك ما نسمحش بكده، لان احنا طبعا كلنا عارفين ان نادي الزمالك هو القطب الثاني للكرة المصرية. الكرة المصرية يعني اهلي وزمالك، معنى انه عدم وجود اهلي او زمالك في المنافسة يعني مفيش كرة قدم مصرية اصلا. وكمان الكابتن احمد عبد الرؤوف يعني هيتفرج على بعض من الناشئين عشان يتم تصعيدهم، لان من المحتمل ان في لعيبه كتير جدا برضو الفتره الجايه هتفسخ تعاقدها لانها ارسلت يعني انذارات للنادي. ولكن النادي لم يرد باي شيء ولم يعطي اي مستحقات للاعبين. فمن الطبيعي ان الفتره الجايه هتشهد ايقافات قيد، وهتشهد كمان يعني فسخ تعاقدات لبعض اللاعبين. سلام عليكم.